ونحلوهم مع بعض. Elle était une fois une reine qui vivait dans un magnifique château. يعني في قديم الزمن كانت هناك ملكة تعيش في قصر جميل. Elle avait une petite fille nommée Blanche-Neige parce que son teint était aussi blanc que la neige et ses lèvres étaient aussi rouges que le sang. يعني هذه الأميرة هذه عندها فتاة صغيرة سميتها بياض الثلج. علاش؟ كي عاد البشرة نتاعها بيضة كيما الثلج وعندها الشفاه نتاعها حمرين كيما لون الدم. هذه هي لا سيتياسيون انيسيال، يعني لو ديبي دي كونت لهنا تنتهي. درك نبداو في لو ديغولمون دي زيفينمون، يعني لو ميليو دي كونت. ان جور لا رين موري، يعني في يوم من الايام هذيك الملكة ماتت. Le roi prit une autre épouse qui était méchante et jalouse de Blanche-Neige. يعني هذاك الملك بعد ما ماتت مرته راح تزوج مرأة واحدة أخرى شريرة بزاف وغيارة، وكانت تغير بزاف من بلانش-نيج. كي جابت معها واحد المرآة، هذيك المرآة سحرية. son miroir magique lui répétait sans cesse madame vous êtes belle mais Blanche-Neige est 100 fois plus belle que vous. يعني كانت هذيك المرآة تقولها مدام انتي راكي مليحة، بصح هذه بلانش-نيج راهي مليحة 100 مرة خير منك. Alors la méchante reine décida d'abandonner sauvagement Blanche-Neige dans une forêt. يعني قررت هذيك الشريرة هذيك لا ميشانت زوجة الأب أنها تبعد بوحشية، بطريقة وحشية بلانش-نيج، طيشها في الغابة. وغوزمون يعني لحسن الحظ لي سات نان هذوك الأقزام هذوك داو معاهم بلانش-نيج دون لور جولي ميزون. هذا هو النص نتاعنا. درك نبداو في الأسئلة نتاعنا ونحاولوا نجاوبوا عليهم. شوفوا بالنسبة للحل نبداو. قالك شوازي لا بون ريبونس، يعني اختر الإجابة الصحيحة. سو تكست اي ان ديالوج، يعني حوار، ولا اون بون ديسيني، هذه تقريب بزاف تكون في لافابل، ولا ان كونت اللي هي استوار. اذا هي ان كونت. انا حليت بالعاني باش ما نكثروش وما نطولوش وما نضيعوش الوقت. relève la formule d'ouverture de ce texte. la formule d'ouverture هي الجملة الافتتاحية اللي تبدا بها القصة. عندنا il était une fois، هنا il était une fois هي الجملة الافتتاحية. ثالثا qui sont les personnages de ce texte. لو كان قالك لي بيرسوناج نتاع غير لا سيتياسيون انيسيال راكم تقولوا لها اللي بدات بها القصة، لكن هنا قال كي سون، شكون هما لي بيرسوناج دو سو تكست، يعني الاشخاص الكل موجودين في التكست وكل تذكروهم. عندنا بلانش-نيج، لا غين، لو روا، لا ميشونت، ولي سيت نان، الأقزام السبعة. السؤال الرابع où se déroulait l'histoire، يعني وين وقعت هذه الاستوار، وين حدثت؟ في ان شاطو. ما تروحوش ديروا في لهنا دونزين فوري. علاه؟ لا خاطر الاحداث اللي وقعت نقولوا اللي بدات بها القصه. السؤال الخامس اجب بصحيح ولا خطا، فغي او فو. بلانش-نيج ايتي لاد، يعني هي قبيحة المنظر. لهنا العكس، هي بزاف باهية ومليحة، نديرو لهنا فو. لا ميشونت غان، غان لهنا لا ميشونت غان يعني هذيك الشريرة هذيك ايمي بلانش-نيج، يعني تحب تموت على بلانش-نيج. هنا خطأ، كون جات تشتيها ما طيشهاش في الغابة. هنا نقولو فو. لي سيت نان نيدي با لا برنسيس، يعني هذوك الأقزام السبعة ما عاونوش هذيك بلانش-نيج. لهنا فو. عندنا trouve dans le texte un mot de la même famille de magicien. عندنا الولاد ماجيسيان هزو الغاديكال تاعها، يعني الأصل ماجي هي الأصل، اللي بعدها هما العائلة نتاعها يعني فاميلتها. كيما لهنا ماجي الأصل غاديكال، وماجيسيان هي وحدة من فاميلتها. لهنا في النص لقينا كلمة ماجيك، يعني هاي سون ميغوار ماجيك، هذه هي ماجيك يعني السحرية، مرآتها
ومن بعد واش نزيدو غوليف دو تكست انسي سي طون اللي هو elle était une fois ainsi si elle يعني شاطو ولا فوري ainsi si ام هي سوفاجمون. لهنا هذه أني شرحت مليح هذا الشرح تاع كي تلقاو سي طون معناتها تاع الزمن يعني ظرف الزمان، وهنا ظرف المكان، وهنا الهيئة أني شرحتها في هذا الفيديو. هنا راح نحاولوا نشرحوا عندنا سي طون معناتها لو كومبليمون سيركونستانسيال دو طون يعني تاع الزمن. عندنا aujourd'hui hier demain autrefois il était une fois إلى غير ذلك، يعني تتعلق بالزمن. الزمن يعني الوقت، يعني كيما نقولوا ظرف الزمان. أما سي ليو يعني ظرف المكان، يعني ظرف المكان كيما في اللغة العربية، مثلا سيغ اون افريك دون ديغيير دون لا فوري إلى غير ذلك. كون نقولوا سي ام يعني الهيئة، المانيير يعني الطريقة. مثلا هذه لا في مارش لونتومون يعني طريقة المشي نتاعها لونتومون، يعني كي تكمل بأمون ولا أمون. هذه هي يعني نوصفوا فيها حالة المشي، يعني حالة لو فيرب. لكن كي نوصفوا حالة الاسم هذيك حاجة وحدة أخرى، من بعدكم كي تكبروا شوية كم تقراوها. هذه هي بالنسبة سي ام سي طون وسي ليو. بالنسبة لي تيرمينيزون تاع لامبارفي ها هما كي ليكم. عندك لو فيرب بروتيجي، كي نحبوا نصرفوه في لامبارفي واش نديروا له؟ نضيفوا له حرف الاو لهنا مع جو ومع تو ومع إل و ال، لكن كي نوصل نو والفو نحيوهم ونزيدو نعاودو نردوهم كي نبغيو نصرفوهم مع إل افاك اس ولا ال افاك اس. هنا بعد ما كون جينا وفهمنا لي تيرمينيزون تاع لامبارفي مع جميع الضمائر، هنا نكون جيجيو ال يعني لافي تتعوض بال. هنا بروتيجي ترجع بروتيجي سوندريون لهنا. علاه درنا الاو لهنا؟ باش ما تتقراش بروتيجي، تتقرا بروتيجي. nous envoyons des comptes à nos amis. la fait jaillir يترجع jaillissait sa baguette magique يعني تنفث بعصاها السحرية. هذه هي. درك نروحو لا برودكسيون إكريت. واش نديرو؟ قالك rédiger une situation initiale à partir des éléments classés dans le tableau suivant. يعني بالاعتماد على هذا الجدول نقدروا نديرو الوضعية الإدماجية. هنا سهلنا الأمور كي عطانا هكذا. شوفوا واش نديرو. أول حاجة قالك كي un pêcheur et ses 7 enfants يعني الصياد مع 7 ولادو. سما لهنا يتكلم على الصياد، العنوان يكون لو بيشور هكذا العنوان. درك البياض ونبداو. اول حاجه نديرو كون، يعني كون هي رقم 1. هنا كتبنا في لو باسي، يعني هنا واش نديرو دون لو باسي، نزيدو الكلمه نتاع دون. لو كان قالنا il était une fois ولا il y a bien longtemps نديروها هكا ما نزيدولهاش دون. لكن هنا لو باسي نقولو دون لو باسي فاصله un pêcheur et ses 7 enfants، يعني بعد ما درنا هذا نديرو كي un pêcheur et ses 7 enfants صياد مع 7 أولادو. هنا كي عاد الصياد و7 أولادو ندخلو عليهم لو فيرب ابيتي كي يتصرف مع il avec اس يولي ابيتي كيما هكا، يعني يسكنون يقيمون. وين يسكنوا؟ بعد ما درنا هذا ودرنا هذا درك نديرو الفيرب ابيتي هذا مكان ونكتبوا الجمله هذه كما راهي. نكتبوا une petite chaumière dans la forêt يعني يقيمون في كوخ صغير في الغابه ونقطه. هذا مكان ما فيهاش حتى غموض ولا صعوبه. هذه هي لا سيتياسيون انيسيال، سيرتو كي يعطيك الجدول سهله. جبت لكم هذا النماذج هذو للاختبارات، كاين زوج. نبداو على بركة الله. Le petit chaperon rouge. Elle était une fois une fille si jolie et si gentille que tout le monde l'aimait. Tous les habitants du village l'appelaient le petit chaperon rouge.
car elle portait toujours un bonnet rouge que sa grande-mère lui a donné. يعني في قديم الزمان كانت هناك بنت بزاف جميلة وفي نفس الوقت بزاف عاقلة لدرجة أن نص الناس يحبوها. هذوك السكان تاع ديك القرية يسميوها لو بوتي شابرون روج. علاه؟ كي عاد تلبس رداء أحمر وتشتي دير البوني فوق راسها لونه أحمر اللي هداته لها جداها. هذه يقولوا لها لا سيتياسيون إنيسيال، يعني بداية القصة. درك نروحوا للعرض اللي هو لو ديغولمون دي زيفينمون. ان جور elle rendit visite à sa grande-mère qui habitait dans la forêt. Mais sur son chemin, elle rencontra un loup. Il s'approcha d'elle et commença à lui parler doucement. La petite fille confiante s'avança tout près. Alors l'animal l'avala d'un coup. يعني في يوم من الأيام هذيك الفتاة حبت تروح للبيت جدتها باش تزورها اللي تسكن في الغابة. في طريقها التقت بهذاك الذيب وقعد يحكي معاها وبطريقة كيما نقولوا بالعقالة، يهضر معاها بشوية. هذيك الطفلة دارت فيه الكونفيونس ومن بعد سامته وعادت تمشي بحذاه. هذاك الذيب راح كلاها، التهمها في فرد مرة. On chercha Chaperon Rouge pendant une semaine, mais on ne l'a pas trouvé. Un chasseur rencontra Loulou. Il lui ouvrit le ventre et en sortait la pauvre petite fille étourdie mais bien vivante. يعني بعد ما كلاها هذاك الذيب وش صرا؟ قعدوا يحوسوا عليها السكان سمانة كامل وما لقاوهاش سمانة كامل. ومن بعد واحد الصياد كان يمشي لقى الذيب. وش دار؟ حلو الكرش تاعو وخرج هذيك الطفلة المسكينة، لقاها قريب مخنوقة مي الحمد لله ما ماتتش. هذه وش هي؟ هذه هي لو ديغولمون دي زيفينمون. درك نجيو لا فين دي كونت، يعني نهاية القصة. Depuis ce jour, le petit chaperon rouge ne parlait jamais au loup. يعني من ذلك اليوم ما قدرتش تعاود تهدر مع أي ذئب. نحاولوا نحلوا مع بعضنا. شوفوا انتوما قراو بعد ما قرينا النص مليح وش نديروا؟ تحبسوا الفيديو وتحاولوا تحلوا وحدكم ومن بعد تقارنوا الإجابة. أول حاجة شوفوا ce texte est une bande dessinée، يعني كلام يخرج من الأفواه على شكل بوي هكا، ولا ان كونت، ولا ان ديالوج حوار. هنا وش صرا؟ هنا راهو يسرد لنا في قصة ان كونت. كيف نعرفوها قصة؟ فيها إليتي اون فوا وفيها ان جور وفيها دوبوي سو جور، يعني ان كونت استوار. إذن تكوشيو على هذه. ومن بعد choisis la bonne réponse. السؤال الثاني كي هي لو بيرسوناج برينسيبال دو سيت استوار، يعني شي هي الشخصية الرئيسية لهذا النص؟ هو لو بيتي شابرون روج هكذا. ومن بعد relève du texte la formule d'ouverture. la formule d'ouverture الأولاد هي الجملة الافتتاحية، يعني elle était une fois. هذه هي la formule d'ouverture. السؤال الرابع relève du texte le connecteur qui introduit la suite des événements. يعني la suite des événements، يعني وش معناتها la suite؟ كي يقول لك la suite يعني تداول الأحداث، تتابع الأحداث، le déroulement des événements. يعني منين تبدأ بأن جور، تكتب أن جور. هذه هي اللي تعطينا تداول الأحداث، هذه هي. نزيدوا بقية الموضوع. شوفوا بقية الموضوع هاهي. السؤال رقم 5 جاوب بصحيح ولا خطأ، يعني فغي ولا فو.
Le petit chaperon rouge était un joli petit garçon. يعني هذا هم كاتبينه لو بوتي شابرون روج، أو موش يقصد به طفل، أو يقصد به طفلة ذات الرداء الأحمر. يعني لهنا فو، الإجابة ما يقصدش به طفل جميل، طفلة. المهم لهنا فو. لو بوتي شابرون روج سي كونفي أولو، يعني هنا دارت فيه الكونفيونس، هي صح دارت فيه الكونفيونس، يعني فري. Le petit chaperon rouge a été avalé par un renard. يعني هذا ذات الرداء الأحمر أكل، يعني أكلت من طرف من طرف الغناغ، يعني ثعلب. لا هنا خاطئة، هي أكلت من طرف لولو، يعني هنا فو. C'est un chasseur qui a sauvé la vie du petit chaperon rouge. هيه صح، الصياد هو اللي نقذها، يعني فري، لهنا فري. هنا قال لك غوليف رقم 6، غوليف دي تكست لو سينونيم دو فيرب سولينيي دون لا فراس سويفون. لولو مونجا لا بوتي في. هنا كلمة مونجا واش ترومبلاسي؟ درك نروحو للنص، نروح شوفوا في النص. alors l'animal l'avala. شوفوا l'avala يعني سماء، كلاها ضربة وحدة. تابعوا واش قالنا les pronoms soulignés dans le texte renvoie، يعني في النص كاين واحد الضمائر مسطر عليهم elle ولوي. elle ترومبلاسي لو بوتي شابرون روج، ولوي لو يعني ترومبلاسي لولو الذئب يعني. Je souligne le complément du nom et j'encadre les adjectifs qualificatifs dans la phrase suivante. يعني نسطروا على لو كومبليمون دي نو، يعني مكمل الاسم، ونكادريو وين نلقاو الصفه. هنا واش عطانا لي زابيتون دو فيلاج. شتو كي تلقاو دو، ولا تلقاو دو، ولا تلقاو افيك، ولا تلقاو اكسون، معناتها هادو راهم اللي بعدها او كومبليمون دي نو. وبالنسبه لي زادجيكتيف الصفه، صفه الشخص. هنا كاين زوج صفات متلاصقين مع بعضهم، بوتيت يعني صغيره، وفي نفس الوقت جولي يعني جميله. جيكري لي فيرب او باسي سامبل. لولو سو لونسي ترجع سو لونسا، ولولو مونجي ترجع مونجيا. علاه نزيدو الاو؟ علاه نزيدوه باش ما نقراوش مونغا هكا برك. درك السؤال العاشر قال لك je réécris la phrase suivante en remplacer une fille par un garçon، يعني تبدل البنت بالولد. une fille si jolie et si gentille ترجع un garçon si joli، وتنحي الاو، اي سي جونتي ونحي الاو. بالنسبه للنموذج تاع لو شابرون روج هاني عاودت كتبته لكم لهنا، باش اذا ما فهمتوش النص ترجعوا لهنا للنص هذا مكان. حاولنا نحلو مع بعضنا زوج نماذج للاختبارات، وشفنا صيغه الاسئله تقريبا. هذوك هما الاسئله اللي راح يجيوكم. ركزوا الولاد مليح على لامبارفي، على لو باسي سامبل، خاطر هاكم تحتاجوه، ممكن جدا يقول لكم صرفوا. ركزوا الولاد بزاف على بداية القصة، وحاولوا تحفظوا حتى قص من القصص هذوك اللي مديت لكم، لا خاطر ملاح. ممكن جدا لو كان يقولوا لكم اكتبوا لي قصة من اختياركم، تلقاو رواحكم باللي راكم ديجا عندكم رصيد من قبل، وديجا كي تحفظوا قصة مليحة ليكم لولادكم والولاد ولادكم منا، وهكا لعيشنا ربي ان شاء الله. المهم الولاد نتمنى هذا الفيديو زال الغموض على بعض الاشياء، وحاولت قدر المستطاع اني نزرب فيه. هذه هي يعني حليت زوج بدل واحد، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات اخرى. وكثر خيركم الولاد وعلى الدعم نتاعكم اللي لقيتو من عندكم، ما شاء الله عليكم. ربي ان شاء الله يوفقكم وينجحكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.